السلام عليكم. معكم المنتصر. اليوم عندنا هذا التلفاز من نوع ام جي اس اللي هو تي في دي ليد اش دي 32 اش دي تي ان تي. هذا هو الاصدار او الموديل لهذا التلفاز. فكما تلاحظون ففي الغالب عندما تأتيني هذا النوع بالاخص من هذه الشاشات اجد انه عندما اقوم بتشغيله تشتغل معي ليد حمراء هنا تنطفئ وتشتغل او تبقى شغاله، أو عندما تكون عندما أقوم بتشغيله يشتغل فيظهر معي اللوغو لهذا النوع من هذا التلفاز ثم يختفي ثم يشتغل مرة أخرى ثم يختفي. هذا يدل على أن المشكل من الفلاشة، يجب إعادة شحن بدمب جديد وسوف تشتغل. ولكن في هذا التلفاز بالذات فإنه عندما قمت بتشغيله لا تشتغل معي الليد الحمراء هنا. هذا يدل على أنه عنده مشكل آخر في الكارت كنترول. فهذا النوع في مدمج الكارت كنترول مع الكارت التغذية، فهي مدمجة. فإن شاء الله سوف نقوم بفتح هذا التلفاز والبحث عن العطل وإصلاحه إن شاء الله. فهذا هو التلفاز بعد أن قمت بفتحه. كما قلت هي كارت كنترول مع كارت التغذية، فهي مدمجة، يعني كارت واحدة في هذا التلفاز. سأقوم بأخذ قياسات هل الكارت التغذية أو الكارت أليمونتاسيون شغالة بها جميع الفولتيات الخارج موجودة أو بها مشكل ما. فكما تلاحظون سوف أقوم الآن بقياس الفولتيات الضرورية، وأولها هي يجب أن أجد هنا فولتيات 300 فولت أو 280، المهم الفولت داخل الفولت فإنه يكون من هذه الجهة. ومن بعد أقوم بقياس الفولتيات الخارج فهم موجودين في هذه الجهة هذه. وثالث حاجة أقوم بقياس الفولتيات التي يعمل بهم المعالج والرامة إلى آخره والفلاشة، فتأتي من هذه الجهة تقريبا. فهنا الدخل كما قلنا فولتيات الدخل لكي تعطينا هنا 12 فولت خرج، يجب أن أجد في هذه المكثفات 12 فولت. ومن بعد يجب أن أجد هنا مثلا 5 و3 و1 وهنا أجد في أي ملف من هذه الملفات يجب أن أجدها فولت، ولكن الدخل هو الأول. فهو التلفاز كما قلنا الكارت كنترول ولوحة تغذية. أول ما أقوم به هو قياس هذا المكثف الأصفر هل به فولت أم لا. يجب أن أجد فيه تقريبا 300 أو 320 أو حتى 280، يجب أن أجدها فيه. هذا يدل على أن الفولت مر من هذه الديودات أصبح من AC إلى DC. أقوم بتشغيل التلفاز وأقوم بقياس. فكما تلاحظون هنا عندي 306، هذا يدل على أن الفولت عندي هنا موجود. فأقوم بقياس من هذه الجهة الثانية. أقوم بإطفاء التلفاز لأوريكم. فأقوم بقياس هذا المكثف هل به 12 فولت أم لا. فبه 12 فولت، وهنا كما تلاحظون 12 فولت 12 فولت. وأقوم بقياس هذه الملفات هل هناك خرج للفولت. مثلا هنا يجب أن أجد هنا 5 فولت في هذا الملف. في هذا الملف يجب أن أجد 5 فولت. هنا ملف آخر وهنا ملف. فهنا عندي فأنا على ما أعرف فهنا يجب أن تكون 5 فولت في هذا الملف. هنا يجب أن أجد 5 فولت. هنا مثلا 12 فولت كما تلاحظون 12 فولت، وهنا 12 فولت. سوف أقوم بقياس دخل هذا الاي سي هل هناك 12 فولت موجودة في هذا الاي سي، لأنه يجب أن يقوم بإدخال 12 فولت وإخراج 5 فولت. أقوم بتشغيل التلفاز. لاحظوا معي كما قلت فهنا عندي 12 فولت، وهنا في هذا الاي سي في هذا الرجل موجودة 12 فولت، ولكن الخرج غير موجود.
لأن هذا الاي سي مع هذا الملف فهو يقوم بتعديل الفولت من 12 إلى 5. فأنا أعرف أن عندما أقوم بقياس مثل هذا الكورت أجد 5 فولت هنا في هذه الجهة، فيدل على أن هذا الاي سي غير شغال ويجب استبداله. فهنا كما قلنا 12 فولت، ولكن هنا يجب أن أجد 5 فولت غير موجودة. سوف أقوم بتزويدها بمحول آخر يقوم بتعديل الجهد من 12 مثلا إلى 5 فولت. قبل ما أقوم بتركيب أي محول يعني منظم جهد لكي لا يحترق، أقوم بالبحث إن كان هناك شورت ما هو سبب هذا المشكل أم لا. مثلا أضع السلك هنا في هذا الرجل، هنا يجب أن أجد 5 وأضعه في الأرضي، فهنا ليس هناك شورت، أو إحدى المكثفات الصغيرة هنا أقوم بقياسها، ليس هناك أي شورت. في الغالب أجد أن هذا الاي سي محترق، في الغالب أجد أنه محترق يعني متفحم حتى رقمه لا يظهر. فهنا أجد أنه ليس به أي احتراق، يبدو يعني عادي، ولكن فهو قد يكون سبب عدم تشغيل هذا التلفاز، لأنه هو منظم جهد، هو يعمل مع هذا الملف فيقوم بإدخال 12 فولت من هذا الرجل، من هذا الرجل الثانية من هنا، ولكن يقوم بتنظيم الجهد من 12 إلى 5 فولت، فيجب أن يقوم بإخراج هنا 5 فولت. أنا سوف أقوم بتركيب منظم جهد آخر، هو سأقوم بتعديل هذا المنظم إلى أن يقوم بإخراج 5 فولت وأقوم بتركيبه. هو فعندي هذا المنظم، ولكن هذا لا يتحمل أمبير يعني عالي، فأظنه هو 1 أمبير أو 2 أمبير، أما هذا فهو 3 ما فوق، قد يتحمل 3 أمبير. لهذا سوف أقوم بتركيب هذا المنظم. كما تلاحظون هنا الدخول يكون من هذه الجهة، دخول الفولت من هذه الجهة، هنا الأرضي وهنا الزائد، وهنا الخارج الزائد والأرضي. الزائد والأرضي مثلا هنا، وهنا الخارج. ومن بعد أقوم بتدوير في هذه الجهة في هذا المعدل إلى أحصل على 5 فولت. سوف أقوم بتركيبه هنا وأضعه في هذه المنطقة هنا، وأقوم بتثبيته، ولكن قبل ذلك سوف أقوم بتزويده بالفولت وقياس الخرج، وأقوم بضبطه بهذا المعدل إلى أن أحصل على 5 فولت. من بعدها أقوم بتلحيمها هنا في هذا المكان، ولكن قبل ذلك سوف أقوم بإزالة هذا الاي سي.
فهو مثبت حتى من الأسفل. يعني RT 7257 EN. فأي يعني قطعة إلكترونيكية أو أي IC هي تجد صعوبة في ملاحظة الرقم أو لا يظهر معك الرقم، قم بمسحه بالقليل من مادة الدوليوم وسوف يظهر معك الرقم. نقوم الآن بتلحيم في هذا المكثف 12 فولت. الأرضي ناقص وهنا الزائد. أقوم بتشغيل التلفاز. كما تلاحظون اشتغل معنا هنا اليد باللون الأحمر. أقوم بقياس من هنا. كما تلاحظون 11 فولت. أقوم بتدوير. انظروا 9 8 7 إلى أن أحصل على 5. فهنا عندي 5 فولت. هي إطفاء. الآن أقوم بتركيبه في المكان الذي يجب علي أن أجد فيه 5 فولت. كما قلت أضعه هنا. وأقوم بتلحيم سلك في هذه الجهة. فهذا الديود الذي قمت بوضع اللحام به فهو موصول مع هذا الملف. وأتي بهذا السلك وأقوم بتلحيمه في هذه الجهة. الطريقة التي شرحت هنا، التي أريكم هنا، ليست هي شغالة فقط على هذا التلفاز. ففي هذا التلفاز يمكنني البحث عن هذا الاي سي واستبداله مثلا، او البحث عن مشكل ما، او احدى المقاومات الصغرى محترقة او بها خلل ما. ولكن هذه الطريقة قد يعني ممكن استفادته بها في اي كارت كيفما كانت، يا تلفاز يا اي جهاز اخر تجد فولتية غير موجودة، بامكانك تركيب هذا منظم جهد، بشرط أن تكون يعني عندك فكرة أو عندك مسبقة فكرة، يعني عندك معلومة مسبقة أن الفولت الذي يجب أن يكون هناك. فهنا هو الفرق. فأنا أعرف أن 5 فولت هي التي أحتاجها ثم. إن لم أكن أعرف الفولت الذي أحتاجه في تلك الجهة، فإنني أقوم بتعديله مثلا على 1.7 مثلا، وأقوم بالتشغيل. إن لم يشتغل أرفعه إلى 2.8 مثلا، وأقوم بالتشغيل. إن لم يشتغل أرفعه إلى 3.3. إن لم يشتغل 5. فهذه هي الفولتيات التي تحتاجها أي كارت كنترول كيفما كانت. أقوم بتشغيل التلفاز الآن وأقوم بقياس هل الفولت خارج أو به مشكل لم يشتغل، يعني به مشكل هناك شورت ما أو إلى آخره. أقوم بقياس في هذه الجهة كما قلنا 5 فولت، يعني لم تنقص، بقيت كما هي. وأقوم بقياس الملفات الأخرى. انظر 3.4 تقريبا 3.3، وهنا 4.97 إلى آخره 972 يدل على أن 5 فولت هناك. وهنا 4 هذا يدل على أنها 5 فولت. لاحظوا معي، فالملفات هي التي أقوم بقياس الفولت منها. 4 يعني فاصل 900 يعني 5 فولت، 1.5 تقريبا أو 1.6 أو إلى آخره.
فهذا دليل على أن الكارت قد تكون شغالة. أقوم بقياس إبرون الفلاشة، هي موجودة هنا، هل فولتيتها موجودة أم لا؟ 3.3 هي 3.4 تقريبا 3.3، يعني الفولتيات كلها موجودة. قد يكون التلفاز شغال الآن. أقوم برفع التلفاز كما تلاحظون التلفاز شغال. أقوم الآن بتثبيته، وهو كما تلاحظون. هذا اللاصق صحيح، أصبح مثبت. أقوم بتشغيل التلفاز. الليد الأحمر شغال، يعني يدل على أن المنظم شغال. أو التلفاز شغال بطريقة سهلة. أقوم بإطفاء التلفاز، الليد الأحمر يشتغل على أساس أنه يعني التلفاز غير شغال. أقوم بتشغيل الليد الأزرق، يدل على أن التلفاز يشتغل. ها هو التلفاز والحمد لله شغال. سأقوم بإطفائه وتشغيله مرة ثانية. يجب أن تظهر معنا الليد حمراء هنا زرقاء، ويجب أن يشتغل، يعني يعطينا هذا الشعار ويشتغل. كان المشكل فقط أن الكارت كنترول بها نقص في الفولتيات 5 فولت. قمت بتعويضها بجهاز اللي هو منظم جهد. قمت بإدخال 12 فولت وإخراج 5 فولت. فهذا هو دور هذا الاي سي المحترق اللي هو دي سي، وكان هذا هو السبب أو القطاع الموجودة من قربه، يعني مثلا مقاومة أو، ولكن أنا لا أقوم بتغيير هذا الاي سي، لأنني قد أجد أن به قد أجد مشكل آخر، أو أقوم بتركيبه ويعني أطيح يعني أجد نفس المشكل بعد 3 أيام أو 4 أيام يقوم الزبون بإرجاعه لي، لأن قد يكون مشكل آخر أو كما قلت إحدى المقاومات من قربه بها مشكل، يعني قيمتها تضعف أو إلى آخره. فأنا أقوم بتركيب منظم جهد آخر وأقوم بوضعه في مكان ما، كما أن هذا المنظم الذي قمت بتركيبه فهو يتحمل تقريبا 3 أمبير، فلا لا ترتفع درجة حرارته. والسلام عليكم.